مود شو اسمه؟ ما هو اليوم طلع الاول يمكن؟ شنو؟ لا شنو قدامك؟ انا غير جاني هذا حمض علي اليوم؟ منو؟ ما ادري شو اسمه هذا، انا قبولي لغوه ومصر اللاصق وما ادري شنو. هذا نفس الرجال؟ لا قلت له قلت لك على مصر. عمر مي، امشي بالمي خاف ازحلك. عمر بالمي نتمشي لين قطعنا عالي اروح حافي. شو تعمل؟ اوقف. جبت لك ماعون نظيف خلي بيه الطماطه والبصل، فدوه. ماعون نظيف بيه الطماطه والبصل خليه. والشاشه نظفها. يعني نزعهن من اللحم. شو عم تعمل عمر؟ والله العظيم عدل. هذا الفيديو لازم تاخذه لزوجتك عمر. قول شوفي حالي من بعدك. عذاب. شواء. ها لا تنشوي. تدري شنو عندي شوف مال امريكان. هاي مال شايفه مال شنو ثاني؟ هاي اما مو تشوي اعطيها لامي. هاك هيك تشيل شيء. هاك صورنا نجيب الكباب ونجي ونارك نارك خلي نارك. شنو دا يصور هسه؟ يلا اقول لكم شنو المسبح صار؟ خنين. واحد المسبح وقفه ماكو. يلا عمر تعال يمي. لا مالك تعال هاي الشاشة راح اسويها هناني. يعني يسمعوني بالكاميرا. دير بالك لا تطخ واحد بواحد بكر. هاي يمكن بالليل تقوم auto focus مالتها ما شلونه. اي شفت لما تمشي يطلع لك راس، لما هاي يصير لك يغوش. وين خلينا اياه؟ ها ايه بالنص يابا، لا تشيشون بالنص. هذا احمد طبعا. لا تخليه من بعيد بكر. لا تصور التجارة الشمالية. خاف ما صورتها. صدق؟ يلا انطلق. عوف ذني عوف ذني، قلبته هذا قلبه. شوف شلون محترم. Let's do it. هلا بيهم كباب حج حسين. هاي صدق انت ايش تهفي؟ هاي عفو. هاي صدق؟ فشلتنا. احترقي. فشلتنا بكر. احترقي. فشلتنا بكر. اليوم كاميرا عفوها يمي، كلهم باليوتيوب وبال group. مو هيك بكر مو هيك. تعال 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 باو. وسمعني سلام. اوقف اوقف لا تشيل البطارية. بوك. بكير الفحم ترى. لا يابا. لا هذا الفحم ترى كل زين. ايه. يعني اليوم انطيه 1000 دينار من نفس طيبة. المن؟ لابو الفحم. لا وقف هذا الشيش. اوب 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 خلي شيش جوا، خلي شيش جوا. ومن الصفحة الاخرى راح يوقع. احمد يا معود شيش عدل يا معود. معود مشيشه بالنص وقع. نص الشاشة وقعان. هذا اخر واحد يطلع. ويجي استاذ احمد يتقدم ساحة المعركة. شوف ليش بس ما تدري اقعد؟ اقول لك اشوف ترى شيش بالنص. ابو زين ده شيش. ترى ما اعرف انا ما اعرف بس مو هيك. بس مو هيك. اي هذا زين هذا زين. حتى ذاك ذيك جبت لك هذا، بس اول وجبة انا اقول لك مو زينة. كلمة رئيس القسم لاعضائه المشتركون. هذا مال وسام؟ يا مال وسام، مال وسام يمه. يوتيوب. اليوم فضيحتنا بقلاقل. بس الا باليوتيوب، انتم ماكم شغله اليوم ترفع. لا ادب عليك، ادب عليك، ادب عليك. شو اسمه مال شاي هسه؟ وين نجيب شاي؟ مال شاي والله. هسه نجيب قوري من هذين القديمات. بعد دخان يطلع. عمر عفوا عفوا والله الدخان دخان شقاقي اللي يطلع. اسمع الريحة، اقول لك خلصت شاشة. شو تسوي؟ شو تسوي بيه؟ تقدرنا احمد؟ ليش؟ باوع هذا الشيش اللي وقع خرب انه. ايه تساندهن بذني، وخرهن ذني القديمات خلي يبردن. كافي كاميرا.